السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل عليكم يا رجالة. النهاردة شفت البحر كده، يعني خلاص تقريبا عدل، قلت لازم النهاردة اصور لكم الجو ده. آه، البحر يا رجالة زي ما انتم شايفين كده، الجو 10/10 بصراحة. يعني هو صح فيه هوا شوية بتاع 15 كيلو ولا حاجة، بس هو عشان الريح شرقي ما هوش معلي البحر، الجو كويس. البحر ما يعطلش اي حد في الشغل خالص، والحجاره كلها باينه اهي. يعني شايفين الحجاره حتى اللي كانت تحت الميه بانت خلاص. الجو البحر حاسس بالعداء. اظن كده ان شاء الله الجو هيبقى كويس الايام اللي جايه باذن الله. بالنسبه للمينا والبغاز والكلام من ده، ان شاء الله الجو هيبقى كويس. تعالى وما يهمكش اي حاجه. ده بالنسبه للجو لو انت عامل حساب الجو. اما بالنسبه للسمك وكده، دي حاجه يعلمها ربنا. انا ما جانيش اخبار والله ولا اي حاجه. تمام. بس انا قلت النهارده لازم اصور لكم البحر والجو. والايام اللي جايه ان شاء الله مش هيبقى وحش، ان شاء الله هيبقى كويس. يعني لو انت حابب تيجي، تعالى توكل على الله، الجو كويس. وفي اخر الفيديو بتاعنا يا رجاله ما تنسوش بس تعملوا اشتراك في القناه الاول، القناه الجديده بتاعتنا. تعملوا اشتراك في القناه وتعملوا اعجاب للفيديو وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.